تخيل معايا كده نادي بيتقال عليه أحد أعمدة الكرة في أفريقيا، عنده جمهور يملأ أي استاد، يبقى عنده إيقاف قيد 10 مرات. وانا النهاردة مش جاي اهاجم ولا زايد على حد، النهاردة جاي نفكك الموضوع واحدة واحدة مع بعض ونعرف ازاي الزمالك مش بيقع، لكن الزمالك بيتهدى حتة حتة. الزمالك اتوقف قيده للمرة 10، مش غلطة ومش ظرف، حتى مش مؤامرة، لأ ده غلط متكرر، في كل مرة قصة، وفي كل قصة اسم، وورا كل اسم قرار غلط، والنهاردة هنفكك القصة دي من أولها لآخرها. الزمالك إذا بقى حي لحد الآن هي بفضل هذه الجماهير يحسد عليها البيت الأبيض. لو كان الزمالك لم تعصف به الأزمات ولم تنهيه الأزمات فأنه بسبب هذا الانتماء والوفاء للكيان الأبيض من عشاق القلعة البيضاء. والسؤال الحقيقي مش ليه القيد اتوقف، السؤال الأخطر امتى ده بقى طبيعي؟ امتى جمهور الزمالك بقى يسمع خبر إيقاف القيد ويكمل يومه عادي؟ على مدار سنين الزمالك دخل في دوامة التعاقدات العشوائية، لعيبة بتيجي من غير دراسة، مدربين يمشوا قبل حتى ما المشروع يبدأ، عقود فيها مشاكل كتير ومستحقات كتير ما بتدفعش، فاللاعب أو المدرب يلجأ للفيفا، والفيفا طبعا ما بتهزرش، والنتيجة بتساوي إيقاف جديد للمرة 10. وخلينا نبدأ من الأساس ده. إيقاف قيد الزمالك مش أزمة لوحدها، إيقاف القيد بقى مرض أقدم وأخطر بكتير، مرض بكل بساطة اسمه غياب التخطيط وغياب المحاسبة، وقرارات بتتاخد علشان ترضي اللحظة اللي احنا فيها مش عشان المستقبل. وأنا مش هسألك الزمالك رايح فين، أنا هسألك سؤال أهم من كده بكتير، هو الزمالك لسه نادي كورة أصلا؟ وتعالى أقولك أنا ليه بسأل السؤال ده. أولا، قيد موقوف للمرة 10، مفيش ملعب حتى للتدريبات، مفيش فريق، مفيش استقرار، مفيش امل يا اخي. ولو فاكر ان دي ازمه وهتتحل زي كل مره يبقى انت ما بتتفرجش على نفس النادي اللي احنا بنتفرج عليه. الزمالك مش بيقع يا جماعه، الزمالك بيتهد حته حته، وكل مره الجمهور هو اللي بيدفع الفاتوره. وتعالى نكون صراحه مع بعض، اسماء كتيره عدت على الزمالك، معظمها لعب 2 و3 ومشي، اخرهم صلاح مصدق وبنتايج عبد الحميد معالي، وقريب جدا هيبقى في اسماء تانية واسماء كتيره كمان. واغلب اللعيبه دي لا كانوا نجوم ولا عناصر اساسيه، في لعيبه الجمهور نفسه نسي شكلها، يعني خسرت فلوس، خسرت استقرار، خسرت سمعه، ومن غير اي مقابل فني حتى. ونفس الكلام مع المدربين، مدرب يجي ويمشي وتفتكر اسمه بس لما نشوف خبر الزمالك مطالب بمسدد مستحقات مدرب سابق، كأن النادي شغال ارشيف قضايا مش مؤسسه رياضيه. يعني الزمالك خسر فلوس وخسر استقرار وخسر سمعته ومفيش اي نتيجة، النادي بيدخل بس في نفق جديد، وده كله تحت عنوان واحد، إدارة من غير رؤية. طب تعالى بقى نوجع نفسنا اكتر ونتكلم شوية عن أرض الزمالك، ملف لوحده كفيل يولع أي جمهور. حد يقدر يقول لي اخبار الارض ايه؟ اخبار تحقيق النيابه ايه؟ اخبار اهدار المال العام ايه؟ كل اللي بيتقال من وزاره هو اننا بس بنسدد الفرق الشعبيه،
وارجع شوف الفيديو اللي فات وتصريحات الدكتور اشرف صبحي في المؤتمر، تقدر تتفرج عليه، هتلاقيه فوق هنا اهو، وهتلاقيه في اول تعليق كمان. تخيل يا صديقي نادي بحجم الزمالك بتاريخه وبطولاته ما عندوش ملعب يتمرن عليه، ملف الارض مفتوح بقاله اكتر من سنه دلوقتي، كل اللي بناخده تصريحات ووعود. ازاي بقى عايز النادي يبني فريق اصلا؟ ازاي عايز النادي ينافس ويروح كاس العالم للانديه واحنا مش عندنا حتى ملعب نتمرن عليه؟ ازاي عايزه ينافس الاهلي وبيراميدز وهو مش عارف حتى يدفع مديونيات الميه؟ ازاي لعيب يحس بالامان وهو شايف النادي مش عارف يقف على رجله؟ وابقى اسال حامد حمدان او حتى مصطفى فتحي، بلاش كل ده، اسال ناصر ماهر. انت فاهم احنا وصلنا لفين؟ ده يخلينا نسال يا صديقي وهو نتناقش، هو اخر مره الزمالك كان عنده فريق بجد كان امتى؟ مش اسماء ولا فرديات، لا فريق كامل. ومن وجهة نظري آخر مرة كان عندنا فريق بجد كان 2020 نهائي القرن، ومن ساعتها والزمالك بيتفكك لاعب ورا لاعب، قرار ورا قرار. عمرك سألت نفسك يا صديقي الزملكاوي كام لاعب من التشكيل الأساسي في مباراة القرن للزمالك بيلعب في الأهلي دلوقتي؟ ودي مش صدفة، دي نتيجة طبيعية. اللي بيضحك أكتر إن نهائي القرن 2020 اللي هو آخر مرة الزمالك كان عنده فريق كان بتشكيله ما فيهاش امام عاشور ولا احمد عيد حتى، يعني حتى اللعيبه اللي اتقال عليهم امل المستقبل وجم بعد ما احنا خسرنا وبعد ما الفرقه اتهدد، دلوقتي فين؟ بيلعبوا في الاهلي. جم بعد ما الفريق اتفكك برضه الاهلي خدهم. وهنا نخش على مرحله اهم واخطر بالنسبه لي، المرحله دي انا بسميها النزيف الفني. ناصر ماهر بيروح بيراميدز، محمد عواد عليه كلام كتير جدا، حسام عبد المجيد الزمالك عايز يبيعه برقم كبير علشان يحل كام مشكله في الفريق، يعني حتى اللي لسه موجود هيمشي. ده ليه؟ عشان مفيش فلوس. خلي بالك انا متفق جدا مع النقطه دي، بس بدل ما تمشي حسام عبد المجيد وناصر ماهر، تقدر تقول لي انت ليه سايب منسق الدي جي اللي موجود عندنا ده؟ طب تقدر تعرف تقول لي ليه سايب احمد ربيع؟ طب ليه سايب احمد شريف، بارون اوتشينج، محمود جهاد، سيف فاروق جعفر، عمرو ناصر، ولسه في تاني كتير، انا بس اللي الناس الباقي من كتر ما هم اصلا مش موجودين وما بيلعبوش. وفي الناحيه التانيه الاهلي شغال ما شاء الله، الله ينور، بيضم عمرو الجزار واحمد عيد ومروان عثمان، لعيبه بتدخل منظومه الاهلي بكل هدوء من غير حتى صخب جماهيري، من غير مشاكل ولا قضايا. ومش بس كده، الاهلي عنده سياسه واضحه السنين اللي فاتت، اي لاعب نديم اتلخبط او اي لاعب حاسس انه تايه، الاهلي موجود يا باشا. وقبل ما تتخانق معايا وتشتم في الكومنتات تقول الاهلي مش عارف ايه، احب اقول لك الامثله كتير، وتعالى اديك مثال صغير، العش وزيكا واحمد رضا. تقدر تقول لي الاهلي يتعاقد معاهم ليه؟ ايه احتياجات الاهلي الفنيه ليهم؟ واسماء تانية كتير يمكن بس ما طلعتش ترند، بس بتدخل الاهلي عشان بس الزمالك كان في احتياج ليهم. وهنا الفرق اللي انت يا صديقي مش عايز تقتنع بيه، الاهلي بيخطط لضعف المنافس والزمالك لا حول ولا قوه ولا قوه. الاهلي مش بيستنى الزمالك يقع، لا هو عارف ان الزمالك هيقع، وده الفرق الحقيقي. الاهلي بيشتغل بسياسه استباقيه والزمالك بيشتغل برد فعل. وهنا نرجع لاول نقطه، ايقاف القيد مش مشكله لوحده، ايقاف القيد عرض لمرض اكبر، زي ما قلنا مرض اسمه التخطيط والاستقرار وغياب الرؤيه. وطول ما الزمالك بيكرر نفس السيناريو، صفقه من غير دراسه، مدرب من غير مشروع، عقد من غير قدره سداد، القصه هتتكرر واللاعب هيشتكي والقيد هيتوقف والاهلي هيدخل على الخط. خلاص بقت معروفه. بس السؤال الاهم اللي لازم يتسال بجد، امتى الزمالك هيتعلم؟ امتى الزمالك يبطل يجري ورا المسكنات؟ امتى يبني فريق مش مجرد موسم؟ لان الحقيقه ان كل لاعب هيمشي وكل قيد اتوقف هتبقى فرصه جديده للاهلي وضربه جديده للزمالك، واللي جاي لو ما اتغيرش هيبقى اصعب، مش بس علشان القيد، لا لكن علشان المنافس بقى بيلعب شطرنج وانت حاليا لسه بتلعب دومنه. ودي مش سخريه، ده واقع. الزمالك نادي كبير جدا وجمهور عظيم جدا، بس الكيان محتاج اداره تعرف ان البطولات مش بتيجي بالصوت العالي، ولو ما حصلش كده هتفضل كل شويه تسمع نفس الجمله، تم ايقاف قيد نادي الزمالك. والمره اللي جايه مش هنسال القيد اتوقف ليه، لا هنقول مين لسه فاضل. الاداره بتحرق فلوس كتيره علشان بس تصلح غلط حصل قبل كده، وبتسيب المستقبل يضيع اكتر ما هو ضايع، والجمهور مطالب منه انه يصبر ويستحمل ويبرر. بس لحد امتى؟ الزمالك مش ناقصه فلوس، الزمالك ناقصه ناس تدير صح. طالما القرار بيتاخد عشان ارضاء لحظه، طالما مفيش محاسبه،
طالما ما كل إدارة ترمي اللي على اللي قبلها هيفضل الزمالك بيرجع لورا. أيها الشارع